انت عندك problème، عكلمة je t'aime مش هتقوليها لها. What's up, bitch? استنى استنى، خي شفت عليا يعني انا اللي كنت نلبس ونتورني زعما قحبه، شفيتو عليا انا 3 سمانات هادو اللي عداو. استنى دقيقة برك خي، 3 سمانات اللي عداو ولا قداه زبي اللي على بالو قداه سمانه عدات ما درتش فيها les podcasts يقول لي، ومن بعد نحط اسمه جائزة اللي لقى باللي قاعد يتبع فيا fan تاع الصح، خاطرش انا ما زلت عايش في 2011 الزبيه ليك مو من نهار جويليا قحبه وانا حاكم عليك الغلة داك عليها. النهار هذا راهو spécial بزاف بزاف، وقلت ندير لكم فيه surprise كبيرة كما قالها خونا لاكانون، تحريشه تحريشه تحريشه. oui ثقة is back motherfucker. وترانك السبه اللي خلاتني قريب نحبس les podcasts وندمر حياتي وال carrière تاعي التمنيكيه هي في رايك وش هي؟ لا لا ماشي القحاب، بوك نحبوا نيكم، بصح القحبه فينا ما يحب يزوجكم. ماشي الخدمة اشتنا. Work, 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 work. You see me heavy work, work. تخدمش برك. وترنك السبه اللي خلاتني قريب نحبس les podcasts ونخلي الجيش تاعي اللي دركا الحمد لله بفضل ربي ولا 60,000 جندي. eh oui هذيك هي اللحية الزبية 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 الزبية. نيك بوك لا تفيبري قحبادة، والله عندي portable نقش. eh oui السبه اللي خلاتني قريب نحبس les podcasts هي اللحية، mais الحمد لله ما تخافوش، تيقا gang تاعكم يبقى ديما les hommes، king of Algeria bitch، jamais يخلي الشعب تاعو وحداني يتفرج في الطوشه في يوتيوب ما يضحكوش الزبي يظل قي النيك ماتهم عندهم بال 200 و 300 الف abonnés كدوك الزبي بيتي. معناها كما نضحك بك، السبه اللي خلاتني قريب نحبس les podcasts هي ال music تاعي، mais خممت مع روحي مليح واش قلت، قلت ما باه نتوما كيما تشوفوا معايا ودرتو الهدا كيما نقولوا قاعدين تتبعوا فيا وتسيبورتيوني كيما نقولوا في اي حاجة، كيما في الفيديو تاعي الاخر تاع اخي قلت لكم فيه على باه نحبس part 1 part 2، لقيت بزاف كيما نقولوا feedback غاشي سيبورتي فيك، تقارنا معاك كيما دير نيك زبي بينتولي نيك مو باللي زبي عباد صح عرفت مش غير في التمنيك معايا. مانيش حاب نبكي يا زبي parce que تخافي يقول او تي غانوغ شكون يبكي دوكا، mais والله شغل توشيتوني صح زبي عباد قاعدين يقولوا لك روح برك انا معاك يا زبي، قاعد استغفر الله كون تقول لهم غدوه نعطي يقولوا لك واه نيك موك انا معاك شكون اللي نيك الاول. mais فهمت يعني شغل عباد يحبوك صح زبي يتبعوك نيك مو في كلش، عليها انا تاني ما قدرتش كيما نقولوا انت ديرها بيكم، عليها بربي ان شاء الله من اليوم نبقى ندير في البودكاست ونطلق الاغنية تاعي ونيكمها هي فنيك فنيك من بكري. ايه وال sujet تاع اليوم لاول مرة في حياتي راح نحكي لكم على حاجة صرات لي صح في حياتي واللي هي لا غالب واش حاب دير داخله فيها كي العادة في الجزائر زبي قحبه. الحكاية تاع الجزائري ديما تبدا بقحبه وتخلص بقحبه وهو كي القحبه. هذه الحكاية تحكي على وحده بنت فاميليا، ولا نقولوا بنت فاميليا زعما باك السما. نهار عرفتها زبي هكا دخلت علي غير وانا بنت فاميليا ونمي ونديك يا ربي تكون زوالي في الظل نقبل بيك لا الشفاقير زبيك ومعايا، خلاتني نخمم منيك موك شغل هي المرأة اللي يحوس عليها الثقة في حياته بوكل من البنات اللي يحبهم وكل زبي ودهرو صح قحاب. جات هادي كيما نقولوا Blanche Neige تحيرة زبيك معايا، صدقتها انايا قربت كيما دخلت فيها الحياة حكوت نحبس حتى الاغنية تاعي، الاغنية اللي نيك مو à part الاغنية ما لقيت والو كي نوض نبكي على 12 الليلة زبي راح نحبسو على جالتها نتوب، خممت حتى راح نولي استغفر الله امام، راح طاي امام انايا والله قريب يعني نخمم هكا ونقول كيفاه الثقة هكا كيما يتوب الدنيا ونخمو غير فيها معايا هكا ونشوف عطاي مع الخواتم كي نناقش نيك عمري الحلول. والله دوكا نحس بروحي رخيص هكا معايا خاوتي، حشاتهولي قد ربي غاتني يا زبي تغيرك. نحكي على حشاتهولي emotionally كيما نقولوا، قالت ليني بنت فاميليا يا زبي جي ديري تمنيك كي معايا، وعلى بالها بزبي حكيت لها بلي قدام وحده زبي دارت لي تمنيك وعدت ما نقدر ندير فيها حتى وحده confiance. جاتني في الدقيقة ديك واو انا ديرني موك ديرني اختك ديرني صاحبتك زبي كيما يقولها عطاي احمد الزوري طايب قلبو عطاي. سعيد كيما الاخر زبي شدت بزبي الطابي عليها من اليوم زبي ربي شاهد فوقنا، كاميرا حدايا، اليوتيوب راح يتفرجها من بعدها، خلاص خطيو زبي خطيو زب زبي نيك ماتكم بناس بكل، راني كماتكم نيك ماتكم نيك ماتكم. لكن ما عادش سيلينا غومز زبي نيك ماما انت حتى قحبه فيكم. خلاص زبي لعبت حشالو خطرة، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، زبي طيح لك ال moral زبي، كيف ما يطيحلكش زبي. ومع الاخر تقولوا زبي بنات فاميليا. عليها الفيديو تاع اليوم راح نديرو على بنات فاميليا. نتفرج. ايه، دوكا ندخلوا في ال sujet تاعنا. هي يعني صح معظمنا كيما تعود في البنات نوليو نغنيو عليكم ونحنوا عليكم ونحلبوا فيكم ونغديو فيكم وندوروا فيكم ونزهيو فيكم ونقلشوا فيكم الزبي، ومع الاخر نمتي والو. يوم نحبكم شا زبيه زبيه زبيه، parce que البارح وين زبي تقلب باقي نخمم مع روحي ونخمم نخمم نخمم نخمم، وهي تعاود وتقول لي وتوصي وتبكي بالدموع عطي: حمزه، والله والله انا jamais درت الحوايج، وانا والله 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 ب ب ب ب ب bitch. على بالنا. شوفي نيك موك، شوفي نيك موك، شوفي نيك باباك. شوف يا قحبوشه، عينك تمنيكي المرة الجاية بواحد مسكين طايح بقلبه، ما على بالو بولو، من اليسرى، من اليمنى، من الاخرى، من اللورا، من تحت، من قدام، من l'arrière زبي. ما تهدرش حرف فيه كلمة البي، خاطرش البي كي نسمعو زبي يتقلب يتقلب يتقلب. تما فقت بحاجه: ما كاينش وحده طحت فيها في حياتي من اللي عرفت صلاحي للدرك ما قالتليش باللي انا صحيتو. عندك جميع وحده زبي قالت له وحده ني بنت فاميليا يطاقي يروح ويطاقي صاحبو تحت في les comments باه نعرفوك باللي مظلوم وداولك حقك، وبربي ان شاء الله اليوم نجيبو انا. yes oui دا كلمة بنت فاميليا عاد في 2016 تعني وراهي تعطيا وراهي تعطيا وراهي تعطيا وراهي تعطيا مقحابة زبي. شمي وحدة تقول لك بنت فاميليا راكي نيك مقحبة، ربي تجيبي صوت خضرة من الجنة. هذا وين فقت باللي راهو نقش من الكبار ال PC هذا. ايه، portable تعيط للزبي نيك مكرو. دوكا راه بحال الزبي تعيط لي في الوقت حتى امي كي يروح الحال يعيطوا لك عطاي. jamais عرفت الزبي عاد عيط لي في الوقت نفسه نيك امك. ايه الثقة اسنا، ما تخافش، يعني اني صاحي اليوم، اني صاحي. حاب نحكي معاك بك على وحده، ما تخافش، ما ماهيش صاحبتي. هذيك بك الطفلة اللي ديما تحط تصاور تاعها في الانستغرام وتلبس غير الحره، ما بصح والديها فقراء في النيكا، وتركب غير في الطاكسيات الاخرين زبي، وتربوا على الوحدة تاع الليل. اخويا حكا كلها نعرفها الطفيله هذيك، دارت لي abonné عندي في الثقة كان. والله بنت فاميليا، بنت فاميليا، نحكي معاك بنت فاميليا. وشت هادوك اللي يركبوا فيها في الطاكسيات بوك الناس ملاح، ما تخافش منهم، بشارات خير بك. mais قبل ما ندخلوا في ال sujet تاعنا، كاينه معنا اليوم في الحصة واحد الاخت كريمة حابة تقول كلمة لهاد البنات اللي فزدوا عليها الوليمه. يعني البنات هادو والله ما يحشموا، بخستوا بينا، عندنا ما نخرجوش برا بلا ما نسمعوا كلمة تعطيني النيك وندير فيك وفيك. ولا عيب عليكم، قحبتونا معاكم. اخت كريمه، نقول لك حاجه، هاو حقك، انتي مراو عليها الكلام متبنيط. اي واحد يعرف وحده اسمها كريمة روح اخطبها، اديها على ضمانتي، ولا ما صلحتش العلاقة ردها لوالديها وقول لهم يبدلوها لك بزوج شينغوم. امين. اي شينغوم ولا بنات تاع زبيدو. mais لا كانت هي طفله، لا كان عجيها normal شويه، كينيك بالك وين على بالي انا 40 مليون جزائري في نهار تما لازم نديرو حساب خلاف. واسم هاد العملية اللي راح تعودوا مليون بربي شلا تستخدموها في حياتكم اليوميه، العملية تقيحي هو عملية يا وناكها. mais قبل ما نعطيكم طريقة استخدام العملية هذه، نروحوا مع بعضنا نشوفوا آراء المواطنين بعد استخدام هذه العملية. هيا معايا. السلام عليكم خويا، قناة البورديل، معليش تعطينا رايك بعد استخدام عملية قيو قيو، واش صرالك؟ يا خويا واش راح نقول صاحبي، انايا من نهار استخدمت العملية هذه تاع قيو قيو والله غير حياتي تبدلت. تحيرت شو كيف عدت نفرق بين القحبة من بنت فاميليا غير كيما نطرح الأسئلة هذوك. وانا في الدقيقة هذه حبيت نوجه الشكر تاعي الى الدكتور بن بنيوطة مكتشف العملية هذه، ونقول له باللي حنا ولاد الجزائر نحبوك بزاف بزاف وراح نبقاو ديما fidèles معاك. معليش يا صاحبي، دقيقة بك، كلمة أخيرة بك. ما كاينش مشكل خويا، normal، حصة حصتك نيك الدنيا. باغي نوجه تهديدي الاول الى اختي البرعومه الصغيره، نيك موك وما تقفيش الفيسبوك نيك بطريحه. ونهدي التهديد الثاني تاعي الى الكتكوته القحبوشه اللي كنت طايح فيها، كنت نتلاقاو المرة الجاية في الطريق نديك نشبع فيك نيك ومن بعد نيك بطريحه. واخيرا وليس اولا الى قحبتي المستقبليه، ديري في حسابك كيما طيحي معايا غير النيك، ولا كان ما نكتيش normal نيك بطريحه. شكرا شكرا الاخ حكاك. ودوك نوليو الاستوديو تاعنا في واشنطن، ودوك ندخلوا في طريقه استخدام هذه العملية سهلة تقتل. par exemple انت قاعد مع صاحبتك وحاب تعرف لكان هذه اللي طيح فيها طفله بنت فاميليا ولا قحبه، سهلة تقتل، سقسيها بطريقة مهذبه: عينيك مك اروح هنا، يعني حاب نعرف بك معاك قدام واحد خرج قبل الزبي. يا وش بيك حبيبي؟ والله غير واحد برك، واحد برك. سما تمنيكي بيا. هنا اخواني المشاهدين المجتهدين المجاهدين ابطال ال digital، كيما تقول لكم طفله هكا تفكروا باللي تقول عملية قيو قيو يو قيو قيو ناكها. شوف يا نيك العظمة اللي خرجتي منها، شكون اللي فتلتي ولاد وطولتي معاه بزاف؟ شوفوا هنا تلقاو نفس الاجابة عن اي طفله تقصيها السؤال هذا. شوف يعني واش راح نقول لك، انا حبيته صح، داخل تكذبي كمل، دار فيا واش يحب mais ما خليتوش يقيسني، يعني شبع فيك نيك برك. ودوك راح تحكي لي قصة حياتك معايا، يقول لك دقيتي مع طيز موك مني رضعي، يعني قعدنا مع بعضنا عامين ومن بعد ناكثمها خلاص عادي تكبر نيك موباد. يعني بالعربية قاعدة تقول طاحت فيه شهرين شبع فيها نيك ومن بعد بلوكاها من الفيسبوك. والسؤال رقم 3 في عملية قيو قيو اللي راح يحدد مصير قوية صاحبتي الا كانت تبقى تنيك فيها ولا طيشها ورا البنطه الاول هو هي هذه باينه. واش حطيتوا روحكم احنا نزوجوكم تيم نيكا كيما في نقولها كيما نتفكر وحده دارت فيا الشر. Girl, it wasn't long ago. Didn't think I'd go this far. والسؤال رقم 3 اللي راح يخليك تعرف لا كان صاحبتك بنت فاميليا ولا بنت فاميليا هو زبزوبة. وينك نوكي؟ تحبيني صح صح من قلبك؟ يا هوا يا عمري عيب عليك الهضرة ديك، فما نحبكش نتناك عليك نقطع قشي عليك من يتمنيك به برك بينتك يقول لي رد لي الشيخ تسبي. ايا مالا نقول لك واش رايك؟ كنت زوجي بيا كنت زوجي بيا كنت زوجي بيا. mais الحاجة اللي على بالنا بها beaucoup surtout نتوما البنات باللي نتوما قحاب ما تحبوش الراجل و jamais توقفوا معاه كيما يوقف معاكم. انا معاكم ثقة وكان هذا الفيديو يحكي على بنات فاميليا، لا كان انت ولا انت بنت فاميليا partagez الفيديو هذا. واللي حابة تعرف دركا eh oui راني à poil نيك موكسالي زبي داري. وخاوتي الاولاد partagez وديروا لنا j'aime في الفيديو هذا، كيما تروحوا للدار تلقاوني بعثت لكم بوكيمون نيك مو اللي تحب جو ماء بر بحر بصح بيكاتشو خلصوا ليا. ايوا كيما قالها وشيا عاود لبس حوايجي ساليني معناها كبرت. ايه ما تنساوش abonnez عندنا لتحت في الثقة جنب زيد تكبر la famille تاعنا. روح روح باش نخليكم عندكم والله. ايه والانستغرام تاع السمانه هذه من جيش ثقة كان هو راشا راشا. فكرت كيما درت فيديو على الباس انا ما نحطوش طفله خير، تبعوها ديروها like ديروها j'aime ديروها follow. وكيما قالها Sir ارثر كونان دويل ما تعطيني لا fame لا money لا love، اعطيني truth. ونتلاقاو الخميس الجاي. Peace out bitch. ايه ما قلتش حاجة، انت هي راح تعقب ال bac، partagez الفيديو هذا تيتاني partagez خاطرك شو والله وانا jamais كذبتها. عاملي عندها واحد ما حبش يبارطاجي لي فيديو دوبلا انا راني ابلغت. وبربي ان شاء الله خاوتي ولاد beaucoup يجيبوه والبنات beaucoup تديوه، ولا كان نجحتي ولا بنات ما تنساش باروك تاعي. يا سيدي وسلاتي يا بريزون الشبيدو يا ماهي شاب في جديد نزيدو. ايا سمعتي يا سمعني رباط وليت نشوف غير ضباط. يا تحيا يا ولاد الريف من عند السلاسل كان يتحيا فهيم ونصرو في ديماك. تحيا أسامة المليون ديجي طاهرو شريف المليون مروان داني وكاع. يا معايا كمل هديني يا صاح كيف تقرونيني يا ويل صرت قوليلي يا ليا والله بيقولي يا معايا كمل هديني انا صايح كيف تقوليلي يا ويش درت قوليلي وتربي تربي خدع وكلك ربي ودع بوتينال بيني وبينك مبقى سينيال. يا وتربي تربي خدع وكلك ربي ودع بوتينال بيني وبينك مبقى سينيال. يا معاياك من هديني.